ديما فما كنديروا بريوات ولا قنينطات، ضروري في الاخر ماشي عندنا طريف ديال ورقات البسطيله اولا ورقات الفيلو اللي ما كنعرفوا ما نديروا به. اليوم جبت لكم وصفه غادي نستغلوا ونحضروا معسله كتجي لذيذة بزاف. غادي نجمع داك الطريفات تاع البسطيله اللي كانوا عندي في المجمد كاملين وغادي نقطعهم شرائح. ناخذ واحد قالب ديال الكاب كيك غندير فيه غير نص الكمية ديال ما نعمرهمش الفم بورقات البسطيله، صافي نزيد عليهم واحد نقيطه ديال الزبدة ماشي بزاف. من بعد غناخذ 50 غرام ديال الجبن كريمي، جوج صفر ديال البيض، sachet ديال الفانيلا وقبيصه ديال السكر glacé. نخلطهم مزيان وغنضيف معلقه صغيرة غير في القلب ديال الشرائح اللي حضرت من قبل. صافي نغطيهم بشرائح ديال البسطيله ونزينهم بشوية ديال الكاوكاو اولا اللوز اللي عندكم، وندخلهم يطيبوا 10 ديال الدقائق. ملي يخرجوا يكونوا باقي سخانين نغطيهم بالعسل ونزينهم بال pistache، كيجيو رائعين فوق ما تصوروا. يا ريت لو تجربوهم وتردوا عليا الاخبار.